السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض. دي بدا بدخول راندي اورتن الحلبه، وقال ان الاسبوع اللي فات شفنا جونتر عمل ايه، والماتش ما بينه وما بينه كان المفروض على اللقب بس، لكن هو خلى الموضوع شخصي. واستنيت ان لما بص واداني ظهره وعملت له ار كي او، وقال اني طب بما انه عمل الموضوع شخصي فعشان كده انا هعلمه درس في برلين. فشفنا دخل جونتر وقال لي راندي انت بتحتفل هنا بايه؟ عشان عملت لي ار كي او، احتفل براحتك علشان ده هيكون الاحتفال الوحيد بتاعك او اللي انت هتعمله. فشفنا جه من ورا راندي اورتن لودفيك كايزر ويحاول يضرب راندي، لكن راندي ضربه وبدا راندي يضرب في جونتر لحد ما رجع لودفيك كايزر تاني وضرب راندي اورتن. وقف جونتر وكايزر وهما في الحلبه، وطبعا راندي مرمي على الارض. فافتتاحيه بيحمسوا ليه الماتش بتاعهم اللي هيكون في باش برلين. راندي اورتن لازم يشوف له حل في موضوع لودفيك كايزر، لاني يعني اكيد هيبقى مع جونتر افضليه انه معاه حد بيساعده، انما راندي هيكون لوحده. فممكن يا اما راندي يعني يخلص من لودفيك كايزر قبل الماتش، يا اما راندي يشوف حد يساعده معاه في الماتش بتاعه، او يجي يقف يعني يخلي باله او يحمي ظهره يعني بمعنى اصح. بس ممكن في الاخر كايزر يبقى يعني لاعب اصلا شيمس، فما بيبقاش فاضي اصلا لماتش جونتر وراندي. بس هنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. خلف الكواليس شفنا لقاء مع شيمس بيقول ان بيت دان ضربني الاسبوع اللي فات من ورا ظهري وانا هاخد حقي منه النهارده. ورحنا الماتش ما بين شيمس ضد بيت دان، عملوا ماتش ممتاز بصراحه، قدموا ماتش رائع، وفي الاخر قدر يفوز شيمس بالماتش. بعد كده شفنا خلف الكواليس ذا نيو داي واقفين، وطبعا معاهم اوديسي جونز. مشي اوديسي جونز واتكلم كوفي كينغستون مع اكزيفير وودز، بيقول له انا شايفك مش سعيد كده الفتره اللي فاتت، مالك؟ هو كارين كروس كلامه اثر عليك ولا ايه؟ قال له انا مش بفكر في كارين كروس، هو اصلا كده بيتكلم وخلاص، مش هاممني الكلام بتاعه، لكن انا بفكر في انك ممكن كنت تتكلم معايا قبل ما تدخل اوديسي جونز معانا في الفريق، كان ممكن تقول لي قبلها. فكوفي كينغستون قال له هو شخص كويس وانا واثق فيه وما تقلقش، هو بس محتاج يعني هو هيساعدنا واحنا محتاجين مساعدته، واحنا في نفس الوقت هنساعده، فمش محتاج يعني ان احنا نتكلم في الموضوع كتير. فاكزيفير وودز يعني مهتم بالموضوع ده، لان هو دي النقطه اللي ممكن هتفصل الفريق عن بعض. زي ما بيقولوا القشه التي قسمت ظهر البعير، يعني ممكن حاجه تافهه جدا تقسم يعني واحد من افضل فرق التاج تيم في الدبليو دبليو. بعد كده نشوف خلف الكواليس تشاد جيبل بيبارك لايفي نايل، بيقول لها مبروك ان انت انضميتي لينا اخيرا. فقالت له انا حذرت ماكسين دوبري قبل كده وهي ما سمعتش الكلام بتاعي، فعشان كده خدت القرار وبقيت معاكم. وبعد كده رحنا الماتش ما بين ماكسين دوبري ضد ايفي نايل. شفنا اثناء الماتش ان النور اتطفى وجات نيكي كروس وقفت قدام ايفي نايل، بعد كده جم امريكان ميد وقفوا قدام نيكي كروس، بعد كده جه من ورا امريكان ميد وايت 6 وبدا الكل يضرب في بعضه. وشفنا في الاخر وايت 6 واقفين في الحلبه مع تشاد جيبل، وانكل هاودي عمل سيستر ابيجيل لتشاد جيبل. القصه بتاع وايت 6 مستمتع بيها جدا بصراحه، يعني ضد ايا كان مين اللي هيلعبوه، هم بصراحه يعني جروب او تيم ممتع جدا في سواء في الحلبه او الشو بتاعهم او الشو اللي بيعملوه ممتع جدا بصراحه. يمكن انا عشان كان نجمي المفضل بري وايت، الله اعلم، بس هو الناس كتير بتقول برضو ان هو انا عرض بيقدم عرض كويس في خلال الشو اللي بيحصل. فايا كان مين اللي هيكون منافس بتاعهم انا مستمتع بالعداوات بتاعتهم، والعداوه ما انتهتش لسه مع تشاد جيبل وامريكان ميد، وحتى اعلنوا الاسبوع الجاي في رو هيكون في ماتش ما بين انكل هاودي ضد تشاد جيبل. بعد كده نشوف برومو من داميان بريست وريا ريبلي، بيقولوا للجاجمنت داي ان انتوا بقالكم اسبوعين بتحاولوا تستفزونا لكن احنا مش هنسيبكم. وريا ريبلي بتقول لدومينيك ميستيريو ان انا وداميان بريست اللي كنا بنحميك اصلا، وبتقول لي ليف مورجان مش هتقدري تهربي مني تاني. بعد كده نشوف سي ام بانك دخل للحلبه وقال اني عندي خبر عايز اعلن عنه، بس قبل ما اعلن عنه عايز اشكر كل الجمهور اللي هم يعتبر الناس اللي بتشجعني وبتحفزني
يحفزني ان انا اعمل اللي انا بعمله. لكن عندي اخبار، وهي ان الماتش بتاعي ضد درو ماكنتاير هيكون ماتش على او ماتش حزام، يعني هنكون مربوطين احنا الاثنين ببعض. فشفنا درو ماكنتاير بيدخل وبيقول ان انا وافقت على الماتش ده، بس عايز اديك دلوقتي بروفا واعمل بروفا في اللي هعمله فيك في برلين. فدخل ودرو ماكنتاير قال لي سي ام بانك يعني هدخل لك بس تسيب الحزام اللي انت ماسكه ده. سي ام بانك قال له انا هسيب الحزام ومستعد اديهولك كمان تستخدمه انت، بس تديني الحظاظه بتاعتي. فدرو ماكنتاير قال له لا مش هديك حاجه طبعا ومشي. وسي ام بانك قال لدرو ماكنتاير اني خلاص بعد كده هضطر ان انا هجلدك في برلين. عداوه سي ام بانك ودرو ماكنتاير من قبل كمان يعني سمر سلام وهي ممتازه. متحمس اشوف ماتش الحزام بينهم. طبعا شفنا الاسبوع اللي فات ان سي بانك جلد درو ماكنتاير، فهنشوف ايه اللي هيحصل في الماتش بتاعهم الكبير اللي هيكون في باش ان برلين. بعد كده نشوف برومو من دومينيك ميستيريو وليف مورجان. ليف مورجان بتقول لري ريبلي ان انت مش هتعرفي تقدري عليا او مش هتقدري عليا في باش ان برلين. ودومينيك ميستيريو بيقول لداميان بريست ان انا هوريك في باش ان برلين، بس مش هستنى لحد ما باش ان برلين يجي، انا عايز العبك النهارده يا داميان بريست في ماتش في عرض الرو. بعد كده نروح لماتش تاج تيم سداسي ما بين ذا نيو داي واوديسي جونز ضد ذا فاينل تيستمنت. شفنا اثناء الماتش ان اكزيفير وودز اتضايق لما اوديسي جونز سلم ودخل يلعب الماتش، ما كانش اكزيفير وودز عايز كده، لكن في الاخر قدر فريق ذا نيو داي ان هم يكسبوا الماتش. فزي ما قلت الخلافات دي هي اللي هتفضل مستمره لحد ما يجي الانقلاب من اكزيفير وودز على كوفي كينغستون. بعد كده خلف الكواليس شفنا ريا ريبلي بتقول لداميان بريست خلي بالك لا يكون اللي عاملينه في ماتش النهارده دومينيك طالب منه يلعبك فممكن يكون فخ. فداميان بريست قال لها انا جاهز ما تقلقيش، وعامل حسابي انه ممكن يكون فخ، لكن لازم اعلم دومينيك ميستيريو الادب. بعد كده شفنا خلف الكواليس ادم بيرس بيقول لي زميز ان انا كنت هوقف برونسون ريد، لكن انت اللي طلبت ماتش ضده، علشان كده عشان انا بحترمك وعلشان طلبك خليتك تلعب الماتش ضده النهارده. فزميز قال ان انا ما كنتش اصلا عايز العب برونسون ريد، لكن انا هضطر اعمل كده لان برونسون ريد اصاب صاحبي ارتروث وانا لازم اعمل كده علشانه. وبعد كده شفنا ماتش نو ديسكواليفيكيشن بدون قواعد ما بين برونسون ريد ضد زميز، وعملوا ماتش حلو بصراحه، يعني الماتش كان ممتع. قدر في الاخر برونسون ريد يفوز على زميز، وبعد الماتش ما خلص كان عايز يعمل تسونامي، حاول يعمل تسونامي على زميز، لكن دخل برون سترومان ومنع برونسون ريد ان هو يعمل تسونامي على زميز. واعلنوا عرض الرو اللي جاي هيكون في ماتش ما بين برونسون ريد ضد برون سترومان، ويعني الوحوش هيقابلوا بعض وهنشوف هيدمروا الحلبة الاسبوع اللي جاي، فهنشوف ايه اللي هيحصل في ماتشهم الاسبوع الجاي. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع شيمس بيقول ان انا لعبت ماتش كويس جدا مع بيت دان. جاله لودفيك كايزر وقال انتوا بتتكلموا ليه مع شيمس؟ المفروض تتكلموا معايا انا الشخص اللي هيكون في المين ايفنت وهيلاعب راندي اورتن، وانا يا شيمس بعد ما خلص على راندي هجيلك انت. فشيمس قال له انت عارف مكاني وهيكون فين وعارف هتلاقيني فين، وانا هبقى قاعد مستنيك او قاعد بتفرج اشوفك وانت بتاخد اركي او من راندي اورتن. بعد كده شفنا خلف الكواليس برون بريكر بيقول ان انا سمعت ان ادم بيرس هيعمل مسابقه لتحديد المصنف الاول على اللقب بتاعي، وهو بيحاول يجيب حد يقدر عليا، لكن مش ذنبي اني كويس ومش ذنبي اني بفوز على الكل ومحدش يقدر عليا، وحابب اقول كلمه للي هيفوز بالمسابقه دي اني هدمرك وبرضه مش هيكون ذنبي. بعد كده المفروض نروح لماتش ما بين دومينيك ميستيريو ضد داميان بريست، لكن وداميان بريست داخل الحلبه جوهم الجاجمنت داي كلهم وبداوا يحاولوا يضربوا داميان بريست، لكن قدر ان هو يضربهم كلهم. بعد كده نشوف ريا ريبلي بتيجي من ورا دومينيك ميستيريو وتضربه ويضربه كمان هو داميان بريست يضرب دومينيك ميستيريو كمان. بعد كده نشوف ريا ريبلي كانت عايزه تعمل الفينش بتاعها على دومينيك ميستيريو على طاوله التعليق، لكن جت ليف مورجان ومعاها كرسي وضربت ريا ريبلي، والجاجمنت داي كلهم اتجمعوا على داميان بريست وضربوه. بعد كده شفنا خلف الكواليس برومو من الجاجمنت داي بيقولوا لداميان بريست وريا ريبلي ان ده يعتبر عينه من اللي هيحصل لكم في باش ان برلين. بصراحه الجاجمنت داي بيقدموا اداء كويس في الفتره اللي فاتت،
بالشكل الجديد اللي حصل بعد خروج دايمن بريست وريا ريبلي. فلازم يعني يبنوا لنفسهم اسم، وهم طبعا بالجروب الجديد ده او بالشكل الجديد لازم يعني يأسسوا لنفسهم قيمة، وده بيحصل طبعا باللي بيقدموه في العروض اللي زي مثلا النهارده. فلازم يحطوا لهم يعني نقطة قوة بحيث انه يتخاف منهم بعد كده في العروض. واتمنى اشوف بصراحه مواجهه او عداوه ما بين جاجمنت داي ووايت 6. هيقدموا عداوه ممتازه بصراحه، فاتمنى في يوم من الايام تحصل يعني. بعد كده نروح لماتش على القاب التكتيم للسيدات بين 3 فرق الابطال، البا فاير وايلا دون ضد دامج كنترول ضد تشينا بيزلر وزوي ستارك. وعملوا ماتش كويس، قدروا في الاخر الابطال يحافظوا على القابهم وفازوا البا فاير وايلا دون بالماتش. بعد كده خلف الكواليس شفنا لقاء مع جاي اوسو، بيقول ان سامي زين واخد اجازه النهارده علشان هيرجع وينتقم من اللي حصل فيه من برون بريكر. لكن مش معنى ان سامي ما قدرش يبقى بطل يبقى معناه ان انا مش هقدر ابقى بطل انا كمان. لا، انا سمعت ان في مسابقه هتتعمل لتحديد المصنف الاول على لقب القارات وهتبدا الاسبوع الجاي، فانا هشارك في المسابقه دي واحاول ابقى بطل فردي. وطبعا المسابقه هتبتدي الاسبوع الجاي لتحديد المصنف الاول، زائد طبعا زي ما قلت الاسبوع الجاي هيكون في ماتش ما بين برون سترومان وبرونسون ريد، وماتش تاني ما بين انكل هاودي ضد تشاد جيبل. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش ما بين راندي اورتن ضد لودفيك كايزر، وعملوا ماتش كويس. قدر في الاخر راندي اورتن يفوز بRKO علشان بعد الماتش ما خلص طلع لجونتر للحلبة وبدا يضرب في راندي وراندي يضرب فيه، والاثنين بدأوا يضربوا في بعض وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. عجباني عداوة جونتر ضد راندي اورتن، لكن مش حابب ان راندي يكون يعني ضحية قدام جونتر. انا نفسي في راندي ان هو ياخد لقب عالم كمان بصراحة، يعني ما منكرش، لكن في نفس الوقت برضو يعني فرحان لجونتر ان هو هيقابل منافس قوي زي راندي اورتن، ويعني بيرسخ في التاريخ اللي بيكتبه لنفسه ان هو واحد من افضل المصارعين بصراحة الموجودين حاليا جونتر. عجباني جدا العداوه لاني فرحان لده، وفي نفس الوقت برضو حابب اشوف ده بيلاعب جونتر، فعداوه كويسه. وايا كان مين اللي هيفوز هنسيبها في توقعات او فيديو توقعات باشن برلين، لكن مستمتع بالعداوه بينهم. وعرض النهارده كان عرض كويس كله بناء لباشن برلين. عرفنا ان ماتش سيم بانك ضد درو ماكنتاير هيكون ماتش على او ماتش حزام، هيكونوا مربوطين الاثنين ببعض زي ما قلنا الاسبوع اللي فات وتوقعنا ان هيحصل كده، وده حصل فعلا النهارده. فبناء قوي لباشن برلين رغم انه يعني مش من ضمن العروض الكبيره بتاع السنه، لكن هيكون في عرض في المانيا، فهنشوف اكيد ممكن يحصل مفاجآت فيه، لان في كل ما WWE بتروح لدولة تانية بتحاول تعمل على الأقل مفاجأة للشعب أو للجمهور بتوع WWE في الدولة دي، فهيكون عرض كويس يعني. فتقييمي لعرض ماندي نايت رو الليلة دي هو 7/10. واللي أراكم تحت في التعليقات هل عجبكم العرض ولا لا، وما تنسوش تشتركوا في القناة لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.